يحاول يصلي ويصلي بالناس كله ويعني يصلي كده وعشان داير يخش الجنة. فعشان يخش الجنة أبوك ده وقت فات، أنت لسه عمرك ده ما بالغ ما لاحق عشان إنك تصلي، تعرف الله ذاته لسه ما عرفت الله، يعني زول صغير. أبوك ده بقى لما يجي بدلا من إنه يشرح لك إنك تتعلم الدين ده كيف، وبدلا من إنه يعني يعلمك الدين ده وتقدسه، أو يعلمك يعني ويوريك إله ذاته شنو عشان تقدسه بشكل جيد بشكل كويسة، ما بعلمك كده. بضربك بسيفها في راسك انت ويقومك يصحيك من الصباح وانت في عز النوم، شفت تلقى تستنشق من هواء النزيف النقي، بتستنشق وتستمتع بالنوم الصباحية ذاك، بتستمتع بتتمتع ذاك. ابوك ده بيجي بضربك بسيفها ويقول لك لازم تصلي صلاة الصبح، وانت في حالة دي اصلا ما قدرت تصلي. غالبا ما فيكم الناس اتدفقوا مويه بتاعت اباريك هناك وصلوا وابوك عشان يجي تخشوا وكده. واذا صليت ذاته مرات بتلقى انه في ناس كتير ما بتوضوا كده، لا انك شغله بالوضوء لا يحزنون، بتجي كده كده تجوطها كده وترجع طوالي في سريرك الرب. فدي شنو؟ دي معناتها حاجة إجبارية أصلا، دي ما بكون لو كان أنت صليت لإله ذاته حالة الإجبارية دي ما بكون مقبولين ده. فأبوك ده بدل من إنه يجبرك على الحاجة ده، يجبرك على الحاجة ده، يجي يجبرك انه حاجة انت ما بتعمل، يعني بدل ما يعلمك انك تقدس الاله كيف، بيجي بحاول يجبرك انه تقدس الاله، وبالتالي انت ما بتقدس الاله في الحقيقة. وده الكلام ده حصل في الدولة السودانية، بدل ما انه يعلموا الشعب السوداني بناء بتاعت الدولة، بيعلم انه كيف يقتل الشعب السوداني، كيف يقتل اخوه الثاني، كيف يقتل وكيف ينتج للاخر. والكلام الغريب ده ما كنا عندنا زمان بشكل الهسي أنا قاعدين ده. انتوا عارفين يا شعب السوداني الموجودين معي حاليا، انتوا عارفين في السودان، في السودان وقت بدأ كل الأماكن دي خليها، أنا بعرف إنه في دار مصاليد الهسي بيتكلم عنه ده تم حرق بتاعت 72 مسجد. انتوا عارفين الجنجويد المستعربين ناس هيمتي ودعم السرير هسي انتوا شايفين ده، الدعم السريع اللي انتوا شايفين ده كان بيجي اول حاجه بيعمل شنو؟ بيجي بهاجم المسيك، مسيك ده يا جماعه المسجد. اول ما يهاجم كمان طبعا زمان كان بهاجم الساعه 6 صباحا، اول ما يهاجم المسيك بيقتلوا الشيوخ بعد ذاك بحرقوا المسجد ده. فالزول دي انت بتفتكروا ليه؟ ولانه هو خدت في راسه انه هو زول بتاعت الحركه الاسلاميه، ولانه زول بتاعت الحركه الاسلاميه هو ذاته بيشوف دين ذاته ضده هو، لانه الدين ده ما بيقدر يطبقه في نفسه، واذا طبق في نفسه بيلقى نفسه برا من الحياه عموما. فبالتالي هو الزول بتاعت الحركه الاسلاميه دي هو ذاته ادو للدين، حتى يعني انت زول تكون بتاع حركه اسلاميه وتكون ادو لدينك اللي انت بتدعي انك انت اسمه شنو. مثلا زي ما بتشوفوا ناس بوكو حرام ديل، بوكو حرام ديل بقول لك يعني تعليم الغرب حرام وكده، ده حركه اسلاميه. زي ما طالبان هناك يزوجوا، انتوا كلكم تشوفوا باكستانيين يزوجوا بنت عمرها 13 14، بقول لك رسول يزوجوا كده وبتاع الحاجات اللي بيشتغلوا دي. عموما انا كلام دي في النهايه دار ارجع انه المانيا ذاته، كلمه المانيا اللي احنا بنتكلم عنه او المانيا اللي دايرين نتكلم عنه، هذه يا قمر بدين بديك دعوه وبديك توالي دعوه، بس انا نفتح الدعوات نخليه بديك البعد ما اسمه شنو. الألمانية اللي أنا بتكلم عنه، الألمانية اللي هسه بتتكلموا عنه، والناس في واحدين عاملين جوطات بلا ما أعرفها وبلا وعي، في ناس عاملين جوطات بلا يعني أطنى فكرة عن ألمانيا. وألمانيا دي ألمانيا دي يا جماعة ما بتفتك، ما في أي زول ياخد في راسه إنه ألمانيا دي كفر. يعني إحنا بنشتغل توعية مع الناس لأنه داير نوديها نوري للناس ألمانيا. اتخيل يا عزيزي السوداني أنت موجود في السودان وجاك فيزا عشان انت تمشي امريكا، قول هل خلي من انك انت زول البسيط، الشيوخ اللي بعملوا الخطبه بتاعت انه المانيا حرام ديل، لو جاب فيزا بتاعت يمشي امريكا، الشيخ ده بالمناسبه ما بقدر بنوم، الشيخ ده ليل وده كله بالليل ده كله بيصلي عشان 200 يوصل الدوله الالمانيه الامريكيه ده، يعني بيتمنى في حياته 200 يوصل في امريكا، ما بقدر بنوم بيصلي يا الله جبت لي كلام ده و200 نتحرك و200 وبتاع ويركع ويسجد ليل كله الله يا اخي وفقني وكده. طيب انت وقت داير انت وقت عارف المانيا ده كفر،
يعني في الحقيقة كده في مخيلك إنه ليش يا أخي ده بيصلي صلوات ده كله الليل ده عشان يوصل في بلد الكفار. فدي كلام مفترض يعني يكون كلام بالعقل كده. الزول ده ذاته زي الزول اللي فات في المسجد جبال قال لكم المانيا كفر ده ذاته، والزول اللي بيقول انه الغرب هم كلهم كفار دي كلها كوم. لكن خلينا نجي نمسك الزول اللي بيقول المانيا كفر ده، ليه وقت بس يديم الفيزا صغير يعني فيزا قال له انت بتمشي امريكا ده، الزول ده ما بقدر بنوم ليه داير يمشي بلد الكفار ده. قيس على ذلك ان احنا كلنا مرينا بالدول بتاعت الكفار دي. ايطاليا ده، ايطاليا اللي انت بتفتكروا انه ايطاليا ده زي زي السعوديه، انا كلام ده قلته في اللايف الفات. السعوديه ما ممكن انت تبني لك مسجد تبني لك كنيسه، لكن ايطاليا بامكانك انه تبني فيه مسجد قدام اي مال وموجود فيه مساجد. لانه حاولوا المانيا ده اللي بخليه انه المسجد تشتريه ده، مسجد اللي تشتريه ده بيتمنى له انه حقيقه انه مسجد ده يكون موجود جنب الكنيسه كمان ما بتشتري زي كده. لكن في السعوديه انت ما ممكن يعني. طيب المساله دي كلها بيرتبط بمسائل التقديسات. انتوا ليه ما سالتوا ما في زول سال نفسه انه كل مره بتلقى يعني اي زول بيقول دينه هو الافضل. يعني بتلقى زول الدين السماري ده، السماري ده بتاع 7000 سنه بيفتكر انه افضل دين تاني ما ممكن يغير دينه ده. والرستفالين ديل ناس بوب مارلي دين بتاع 6000 سنه داك فات ده افضل دين تاني، داك دين تاني دين بتاع افريقيا تاني ما بيتغير مش كده. بعده خلينا نجي نشوف اليهود وما الى ذلك ده كلهم باعتبار انه دين بقول لك تاني ما بتغير الدين دي. بنفس الطريقه دين زول المسلم لما كلنا عارفين انه هسه انا غيرت ديني كفرت وما الى ذلك ويقتو رقبته وكلام الكثير الحاصل دي. الاديان اللي انا بتكلم عنها دي كلها كده لو جماعه ودوله وقانون عادي جدا بيعيش، عادي جدا اي انسان بيكون عايش ودينه هو بيقدسه. المانيا ده شنو؟ انا داير اجيب لكم الكلام ده كله. المانيا ده عباره عن فيسبوك بتاع اللايف الهسي قاعدين تشوفوه ده. يعني بالمعنى كده انا بقصد لكم شنو؟ انه فيسبوك بتاعي اللايف الهسي عملته ده ما مكتوب من الله انه انا نعمل لايف، يعني ما جاني في اي كتاب، لا في جاني في انجيل لا توراة ولا زبور ولا اي حاجه، ما في اي كتاب كده في الدنيا ده جاء قال لي يا صدام انت بتعمل لايف ده ساعه كده 2000 وكده، الكلام ده ما قالوا. لكن الله اداني اقول دي اشغل الاقل واجمعكم انتوا الناس الطيبين الراقيين ديل، المكم كل كده بارادتي انا واجمعكم هنا كلكم كده. انا هسه ما بعرف ليه زول ده مسيحي ده يهودي ده بوذي، انا ما بعرف كلكم، ما في زول لو في زول عنده دين ولا ما عنده انا ما بعرف، لكن كلكم اجتمعنا في اللايف بتاعي عشان بنسمع مع بعض وعشان نعرف الحقائق مع بعض مش كده. دي اللي الشكليه بتاعت الالمانيه اللي بنتكلم عنها. الالمانيه دي يعني هنا دايرين نعمل شنو؟ دايرين نحاول نضع دستور وقانون منفصل من كل الاديان. اي زول بدينه، اي زول بدينه ده يصلي للاله بتاعه بالراحه ويشكر الله بتاعه بطريقه اللي هو بعرفه، ويعرف الله بتاعه بطريقه الجميل ده، ويشكر كل صباح وبالمساء من غير ما يعارض الزول الثاني، زول اللي عنده الله بتاعه براو، من غير ما تعارض اي زول ثاني لو عنده الله ولا ما عنده. لكن كلنا بنسكن في دوله بتاعت السودان، يعني كلنا كده الزول اللي عنده دين وما عنده دين وعنده شنو كلهم كده المانيا دي بيجمعنا بقوانين بتاعنا عن هنا عشان نكون موجودين في الدوله السودانيه ده كلنا مع بعض. الله ده نزل معجزات ونزل آيات قرآنية ونزل كل شيء عشان نقدسه ونؤمن بالحاجات دي. لكن الله هو الله ما وضع علينا كلنا كده شروط في الدولة ده بكتب الكل ديل وعشان نعيشه، دي كلام ده ما في. إذا الله اداك الأقل دي الواقية اللي انت عندك فيه ماين بتاعتك ده بتوزن عقلك ده بطريقة جميلة عشان تشغله وتدع لايها او تدع قانون عشان الناس دي كلها تعيش. والقانون اللي انت تدعه بعقلك ده دي مساعده من الاله انك انت تدع القانون دي. المانيا دي ما فيها كفر. اذا المانيا كفر ما في زول دوله، يعني تخيل معي الدين بتاعت الاسلام ده نزلوه في الجزيره العربيه هناك، الجزيره العربيه، وانت جيت في بلد بتاع كفار كله ما في زول ذاته مسلم، كلهم كده اي زول بيدينه. يعني تجي تعمل فيه مسجد، لا يعني هسه يتخيل معي انه دين ده نزل في جزيره عربيه في السعوديه، وحاليا علينا بنقدسه في بريطانيا ولامريكا لاخر اقصى ارض موجود فيه. الدين اللي انت بتقدسه ده كان الله ما نزل في محل ده. يعني هسه الله ده نزل دين في جزيره عربيه، ما نزله في بريطانيا ولا في كندا ولا وين ده.
الناس اللي أنينا موجودين فيه وضعوا ألمانيا عشان ديننا اللي أنينا بنقدسه ده يحترموا، ما إنهم شغلة ما في زول بيقدسه، لكن يحترموا، وبعد ذاك عشان نتعايشوا مع بعض. انتوا عارفين بريطانيا 2016 نسبة الناس اللا دينيين، يعني ناس ما عندهم أي دين، ما عندهم شغلة، ما بعرفوا الله، كان 60%. لكن ما بعارض أي زول عنده دين ولا ما عنده دين لأسباب منطقية. إنه الزول اللي عنده دين ولا ما عنده دين في النهاية بيفتكر إنه بجمعهم الوطن، وإذا ما جمعهم الوطن بيجمعهم أمل، وإذا ما جمعهم الأمل بيجمعهم الإنسانية. في حاجات دي وضعوا في الدستور بتاعتهم عشان يحترموا الكلام ده ويتعايشوا مع بعض. الليلة في السودان بتلقى إنه في سودانيين بيقول لك يا أخي هنا كمسلمين ما بنرفض بنرفض الألمانية وبتاعه كده. أنت لما تقول هنا أنت كده شملت جدك وشملتني أنا وشملت أبوك ذاته. أنا ما مسلم معك. يعني لو مسلم معك ما من الناس اللي برفض الألمانية معك. لو إذا بقيت ألماني معك ما من الناس اللي بسجدوا معك في داخل المسجد. أنت ما ممكن تشملني أنا كلنا. قد يكون أنا مسلم وراضي بألمانيا، وقد يكون انت مسلم ورافض الالمانيا ان غير واعي منك. لكن انت الرفض بتاعت البلا وعي ده دي بيكون مؤثر، لانه انت قعدت في المسجد، يعني انت ما عندك شغل تمشي تشتغل ولا ما عندك زمن للقراءه. قمت من الصباح مشيت لفيت ولا جبت كشتين ولا دمنه، اذان اذن مشيت صليت الظهر ونمت في المسجد ده عشان لحد العصر يجي تصلي عصر، بعدك تطلع تمشي. انت في دوله ما عندك حاجه بتعمل. اذا انت من وين تتعلم الالمانيه عشان تدعي او ترفض؟ اذا كان راسك ده كله موجود في كلام شيخك الواحد ده قاعد في جوا المسجد وما عارف حاجه، لا قريت ولا اي حاجه، لا بارد، عمرك ماشي 40 وما عارف، ما عندك معلومه كيف يبنى الدوله. الدوله دي ببنوه كيف انت ما عندك؟ الالمانيه دي ابرو الناس تاخد فيه نظام اقتصادي. الالمانيه دي الناس تاخد ابرو كيفيه التنميه بتاعت البلد. ودي كلام ده حصل في الدول بتاعت العالم ده كله. انتوا عارفين امريكا اللي انتوا شايفين امريكا، انا كلام ده قاعد اكرره ليه؟ لانه في ناس بيفهموا معنى اللي انا قاعد اقوله. امريكا اللي انتوا بتشوفوها هسه امريكا يتطور ده هنود دي انه كان مشاكل قبليه يا جماعه قبل 300 سنه. الناس بتموت بالموت كده صعب جدا. انا هنا وكده عايشين في النعيم في دوله السودان اللي انتوا بتتكلم عنها ده. في النعيم وبنتمتع بالخيرات وبنعيش وكنا بنتعامل مع الاسد والقرد وبتاع، عايشين في غاباتنا الجميله بناء السمح وانسان انسان بتاع الزراعه. كان وكداك عندنا فيدراليه يعني هنا. كلامنا قبل 300 سنه هنا كان بنوزع الفيدراليه. في خواجي المؤسس انتوا لو كلكم بتعرفوا، في خواجي جاء عشان ما يموت في امريكا من موت بتاعت هنود الهمر والكلام اللي حصل ديلك والضرب بتاع ده. هاجر جاء في افريقيا وكان قاعد في نيالا، منطقه بتاعت نيالا ده كان بيحكموا زمان كان اهلنا الداجو. الداجو ديل كان عندهم نظام فيدرالي. نظام فيدرالي ده كان برنامج بتاعت الشباب، رئيس الشباب بيكون بجاي، رئيس بتاعت النساء بجاي، والرئيس بتاعت الناس الكبار والملوك بجاي. كلها دي بيعتبروا انه نظام فيدرالي، واي زول يحكم الشباب ده ما يتدخل في شؤون بتاعت كبار، والكبار ما بيتدخل في شؤون بتاعت الناس، ويشوفوا الشباب ده وفر شنو وده وفر شنو. الخواجات دي جو درسوا الكلام ده بطريقه هم ما عارفين. عشان كده برايتون كتب في كتاب بتاعته المشهور قال يا اخي انا هنا اتعلمنا الفيدراليه من افريقيا. وكمان في كتاب بتاعه الصغير ده انا في كتاب بتاعه الصغير كمان مذكور فيه وقال لك انا هنا في امريكا عشان نطور امريكا اتعلمنا الفيدراليه من مملكه الداجو وبنينا به الامريكا عظمى. ده امريكا الحسي اي زول بيحلم به دي بنوا به الفيدراليه بالشكل ده كويس. وجاء الجو يعني الله مشوق انه كيف يبنوا الفيدراليه. قبل 200 سنه امريكا دي بنيت الفيدراليه. لكن انت الليله انت بتتكلم في 2020 مغبون، ما عندك لا طرق لا جسور لا عندك شوارع لا عندك اي حاجه. عاصمه بتاعتكم ذاته بخش فيه سمك وبخش فيه شنو تماسيح وكلام الكثير ده. ما بتقدر تكون عندك راحه نفسيه عشان تعيش حياه ولا موت ولا ما معروف في الدوله كده. جو دوله كده مسيطرين عليه جنجويد. ولما تقول له يا اخي دايرين نبني الدوله بطريقه اقتصاديه جميله ونبني بطريقه المانيا، واحد طايره كده يجي يقول لك المانيا كفر وما عنده اي معلومه عن الالمانيا. خير انه في المسجد هناك فات نايم بعد صلاه الظهر نايم شيخه قال له المانيا كفر، والشيخ ده ذاته ما عنده معلومه لانه تم زنقه من قبل النظام بتاعت الحركه الاسلاميه او بيدوا لك انه ناس الجنجويد وعمر بشير وبنت ديل جو خانقوه في داخل المسجد قال له انت بتقول الكلام ده، وهو قالوا لانه الناس بتاعت النظام
الحركة الإسلامية دي هم كانوا دايرين يمرروا أجندة بتاعتهم عشان يروا إنه مصالحهم الشخصية بطريقة بتاعت الاسم شنو. يعني الليلة يتخيل معي أنا هنا، أنا بتكلم معك هسي قبل آخر 150 سنة أو قبل 200 سنة. أنت عارف الدولة بتاعت السودان ده لما يبنى كان كلهم بيجوا ببنوا مدارس عشان يتألموا عشان يحكمونا. كان هم قرروا إنه يحكمونا قدام يعني 300 سنة، هسي أدت 200 أو 150 سنة عشان يجي يوزوا لنا، لانه اصلا ما في المانيا بيجوا بيوزوا لنا يعني هنا كلنا كده. يعني يجوا في مثلا في درمساليت او دارفور يجي يقول لنا يا اخي انتوا اهل المكه واهل شنو واهل الدين وما ابو الاهل وبتاعه كده، وانت الدين الاسلامي ذاته. لما يجي يشيل حاجاتنا كله يعني هنا اللي انتجناه ديلك بيشيلوا مننا الحاجات اللي انتجناها في داخل الجغرافيا دي. بعد ذاك وقت ماشيين بحاولوا ببنوا لنا المساجد، ما ببنوا المساجد، بحاولوا بدوا فكي بتاعنا جنيهين ثلاثة وبدوا سكر رطل عشان يرم له مهاجرين أو يرم لهم شباب في الخلوة يجلدهم. عشان ده عشان سقف بتاع التعليم الزول القرا في الخلوة. أنا هنا زمان في سقف بتاع الخلوة دي عندنا سينا دي في زول بختم القرآن، وبعد ذاك في زول اسمه جوني ده بيجي بيكون في سقف بتاعت الفقرة كله يكتب القرآن بيدينه ويشكله بيدينه وبكتب بخط جميل وأي حاجة وما يفوت حاجة. بعد ذاك ده بده جوني ده السقف بتاعته، والجوني ده انت قايل شنو عنده حاجة في هلا ما عنده أي حاجة. بعد ذاك الجوني ده لما يتطور شديد بيبقوا حاجة اسمها سينا دي طبعا الزول الحافظ ثلاثة كتب أو كتابين بالراسه، يعني ثلاثة كتاب أو كتابين بشكل مختلف. كتاب اسمه يعني ميجيري، والكتاب الثاني ده اسمه كده ذكروني يا شباب اللي كانوا في الخلوه في زمان ده يسموه شنو؟ كلنا قرينا الخلوه ده، لكن كتاب اسمه ورشه ولا ورش كتاب الورش. فدي يلا السقف بتاعت الزول انت لانه فكده ما بقدر يلا كتابات ما يكمل الكتاب بتاعت الورش ومجيري ده حافظهم بشكل كده بالراس وما يفوتوا اي حاجه. في النهايه الزول ده بيعمل شنو؟ الزول ده خلاص في الهله بيكون موجود ويدو جداله كده بقول له سينا وكده قاعد، لانه ما بقدر يتوظف في دوله بتاعت الدوله السودانيه العامه. ما بقدر عشان يكون جزء من الدولة السودانية دي عشان يشكل لهم خطورة ويكون زول إداري في داخل الدولة السودانية عشان يجي يسيطر معهم ويشارك معهم في السلطة ويشارك معهم في الثروة ويشارك معهم كثير. عشان كده لما يجوا كان بيعرضوا الناس في بعض الاتجاهات الهامشة بيهمشوهم ويدعوهم في أماكن في الزوايا الضيقة جدا جدا الصعبة عشان ما يتألم ويمشي تعليمه في سقف ويحاول يتقاسم مع الناس السلطة والثروة. فهنا أنا دار أقول شنو؟ أو هنا دار أقول لكم شنو إنه لو كان فعلا في ألمانيا لو كان موجود عندنا وكداك ولحد اللحظة أنا بتكلم إنه في الأماكن اللي هسه ذكرتم لكم في ألمانيا بتاعت الدولة، لكان ما ببنوا لكم ما بيجيبوا لكم بدوا لي شيخ سكر رطل وبمشي. أنت زول باعتبار إنك زول يعني زول موظف بتاعت الدولة. إذا فعلا الناس ديل في في الناس دي فعلا هم عرفوا انه في المانيا بيجوا بيقسموا لكم الثروه اللي انتم انتجتوه بطريقه جميله جدا، وبيجوا بدوكم السلط. اي زول بيجي في محليه بيحكم عادي جدا باعتبار انه جزء من المحليه، وبيجوا يعني ببنوا لكم الطرق اللي انت بتمشوا. هسه حاليا انا بتكلم في 2020 السودان ده ما في شارع حتى الان. انتوا عارفين في شارع واحد بس، شارع بتاعت المسر، وبيجوا كده بخشوا بقى خرطوم ده. لكن غير كده بعد الولايات ده هنا كلنا بنتقش الخلا عشان نخش من الولايه لولايه. ما في شارع يعني كل الطرق كلها مقفوله، ما في كده كل حاجات كده بتاعت الخلا وكده. عموما المانيا دي يلا المانيا اللي هسه بنتكلم عنه ده لو عملوا مدارس في خرطوم بيعملوا مدارس هنا. لو في المانيا في عملوا اوه ماي جادنس واتس هابينج. تليفوني ماله كمان بطاريته. معلش يا شباب نخط في الشاحن وانا هاي خلاص كده جاري شاحن. أم إذا كان يعني حسي أنا في الألمانية دي بنقسم في حاجات دي كلها.